غزالات، اليوم نهار جديد ان شاء الله. معايا كما عودتكم في اليوميات كتبغيو تشوفوا هكا الوصفات اللي كندير وكيفاش كندوز نهاري. اليوم نهار جديد، ما صورتش في الصباح كما العاده، دائما كنقولها شي مرات كنعكز الكاميرا كتكون يعني مديشارجي ليا الباتري. دونك لقيتوني دابا كنوجد ماشي الغدا، كنوجد العشاء الصراحه، لانني فطرت معطله وفطرت مزيان. فطرت بواحد الحريشه قهوه حليب، المهم داك الفطور العادي ديال كما العاده، ما كاينش شي حاجه اكسترا اوردينير. والغدا ماشي الغدا، العشاء باش نصحح. الغدا كناكل اللي كان البنات، انا كنقولها لكم كنكون غير بوحديتي في الدار، ملي ما كيكونش امير معايا يعني كندير البيض، كنقلي بيضه، كندير الروز، كندير لي فريت، كندير الطون والحرور. المهم البنات اللي متبعني سناب شات راه عارفين مره كنبارطاجي معكم اليوميات ديالي. كانت عندي فلفله كونجلي خرجتها وهي غندير بها واحد التكتوكه، زدت معاها دابا مطيشه قطعتها ما حكيتهاش البنات، بغيتها تبقى باينه. غادي ندير لها العطريه والثومه ان شاء الله. وهنايا غادي يبان لكم الدجاج كان عندي في الكونجيلاتور، غادي ان شاء الله نشرنوه هو بطاطا ونديرو في الفران. هاد الاكله كتجي زوينه روعه وما كنديرش فيها الماء نهائيا. الدجاج والبطاطا كيطيبوا غير في الشرموله وكتجي لذيذه، خصكم غير ترقدوها. داكشي علاش انا قلت غنديرها دابا العشاء. غادي نرقدها عليا هي وبطاطا، وغادي نخليهم واحد ساعتين ولا 3 السوايع حتى يقرب الوقت، عاد ندخلها للفران ان شاء الله. غنوريكم النتيجه كيفاش كتجي. صافي هذا هو البروغرام اللي عندي. نورمالمون غادي نخرج، خصني نجيب شي حاجه من ليدل ويمكن ندوز الاكسيون، ما عرفتش. المهم البليه ديال اكسيون واخا راني قللت هاد الايامات من المشتريات. المهم كنمشي نشوف، كنبغي نشوف لكن شي حاجه جديده هكا كي بوغا مانتيريسي. وصافي هادشي اللي كاينه اليوم. الا كانت شي حاجه راني غنقولها لكم، يعني ما عنديش فريمون ملي تنفيق في الصباح قليل فين تيكون عندي البروغرام. الا كان عندي شي رونديفو ولا كنت معوله نمشي شي بلاصه باش نصور لكم، راني كنقولها لكم ديريكتومون. وصافي غادي نوريكم ديك لا ماشين ديال اللي كانت وصلتني من عند ايفينسي ديال فيليبس. غنوريها لكم ان شاء الله، لان بزاف ديال البنات سولوني كيفاش كتخدم، واش مزيانه ولا لا، واش جربتها ولا لا. وغنوريكم يعني دوك لي زاكسيسوار اللي جاوني معها هكا باش اللي مهتمين وباغيين يشريوها فياخذوا اون ايدي. فوالا هادشي اللي كاين البنات، وبقاو معايا نهاركم مبروك ان شاء الله. كما كتشوفوا في الاول درت مطيشه غير مقطعه مربعات، ومن بعد عاد زدت لاصوص لان الفلفله تكتوكه كتبغي لاصوص طوماط بالزايد. المهم حاولت نستعمل طوماط فريش، ما استعملتش لاصوص واخا عندي واجده. ودرت معها هذيك شويه ديال المركز الطماطم والحار، كيعجبني فيها الحار بزاف. صافي هي واجده، ودابا غادي ندوز باش نرقد الدجاج ديالي. دونك بالنسبه للدجاج، الشرموله اللي غادي نشرمل بها الدجاج والبطاطا هي هذه. استعملت فيها القزبر والمعدنوس، الثومه محكوكه 3 ديال الدروس ديال الثومه، البابريكا، الخل، 1-2 معالق صغار ديال الخل ولا معلقه صغيره على حسب الذوق، الملح، البزار والكمون معلقه كبيره، ودرت 3 المعالق صغار ديال الزيت نباتيه، وغادي نزيد الماء. هادشي اللي درت فيها.
وهذه لاصوص من بعد ما خففتها شويه. المهم بالنسبه للقزبر والمعدنوس انا كنستعمل كميه شويه بالزيت حيت كيعجبني. كيبقى لكم نتوما الاختيار، واصلا راه كيجي زوين القزبر والمعدنوس في الشرموله. دونك صافي غادي ندوز باش نشرمل الدجاج هو الاولاني. غادي نشرملو مزيان في هاد لاصوص هادي، وداكشي اللي غيبقى ليا غنشرمل ندير فيه بطاطا قطعتها بهاد الطريقه هادي. ممكن تقطعوها مربعات كبارين، كيبقى لكم نتوما الاختيار. نسيت واحد الحاجه، الناس اللي عزيز عليهم الحار ممكن تستعملوا الهريسه، شويه الهريسه اولا الطباسكو. انا درت غير شويه منه لحقاش راجلي ما تيبغيش الحار نهائيا، ما غاديش ياكلوا ليا. دونك غادي نشرمل هادشي. غادي نستعمل يدي البنات. الا استعملتوا الدجاج بالجلده ديالو حاولوا انكم تدخلوا لاصوص لداخل. على من نشرم البطاطا غادي نديرو فوق هاد الخشبه، فوق القطاعه بلوتو. الدجاج كل ما بقى مشرمل كل ما كيجي زوين، كيدخلوا طياب مزيان وكتجي ديك اللذه ديك الطيبه ديال الشرموله. دابا البطاطا كما شفتوا راني عاود قطعتها على جوج باش يلاه تجيني في هذا البلا اللي غادي نوريكم مربع، ما جاونيش فيه هكا كبارين. صافي غادي نشرملها حتى هي. درت فيها شويه ديال الملح باش ما تجيش يعني ناقصه في الملح واخا الشرموله. صافي وغادي نخلط بيدي بحال هكا. استعملوا الكميه اللي على حسب الدجاج اللي درتو نتوما وعلى حسب عدد افراد الاسره. يعني هذا راني عشاء وغنتغدى به لغد ليه، لحقاش كاينه درت 4 طروفه ديال الدجاج. صافي كناخذ مول بحال هذا اللي كيمشي للفران. هو النيت غادي يعني نرقد فيه الدجاج والبطاطا، وهو اللي غادي نطيب فيه. ما محتاجش انني ندير طبق اخر. شوف بالطريقه هذه. صافي دابا غادي نغطي عليه بالالمونتير وغادي نخليه في الثلاجه حتى نبغي نطيبو ان شاء الله، ونرجع نوريكم كيفاش غادي نغطيه. فبالنسبه لهاد الاله نزع الشعر كتجي في كرتونه بحال هذه في الغوز، ومكتوب فيها فيليبس ساتينيل بريستيج ويت اند دراي، يعني تقدروا تستعملوها ناشف، يعني ما تكونوا دايرين حتى شي برودوي على الذات ديالكم ولا لي بوال، وتقدروا تستعملوها في الدوش عادي ملي تكونوا يعني هكا كتغسلوا. هذه هي الكرتونه ديالها. وهنا في الجناب كاتبين لكم معلومات مهمه تقريبا بجميع اللغات، يعني بالفرنسيه بالانجليزيه بالهولنديه. وكيقول لك هنا راك تستعمل تحت لا دوش في الماء اولا تستعملوها اسيك، وليتيليزاسيون بيان سور كتكون سون فيل، غير كتشارجيوه من بعد كتحيدوا داك الفيل غادي نوري لكم. ولا شارج كتشد لكم حتى ل 15 ساعه مكتوبه هنايا، و عندها 40 مينوت ديال لوتونومي، وكتاكليغي يعني فيها الضوء اللي وريتكم، فيها جوج ديال لي فيتاس الواحد وجوج زائد عامين ديال لا غارونتي. دونك هذا بالنسبه لو كارطون اللي كتجي فيه الداخل. بطبيعه الحال كاينه لا بريز اللي كنشارجيو بها اللي هي هكا في البيض، بريز يعني طويله بامال. وكأي آلة بطبيعة الحال ضروري ما كيكونوا كتيبات بجميع اللغات باش كتفهموا لو مود ديال ليتيليزاسيون، كيفاش طريقة الاستعمال والحوايج اللي خصكم تجنبوهم وكيفاش تشارجيوها وكيفاش كتخدموا لا غارونتي. الله يحفظ الا لقيتو فيها شي مشكل اولا لا خسرت لكم، كلشي مشروح هنايا. وكاينه حتى باللغه العربيه واحد الكتيب صغير، دونك 3 5 ديال الكتوبه صغار اللي كيعطيوكم فيهم جميع المعلومات على هاد الاله هذه.
كذلك كاينه بوشيت دو فواياج اولا تو سامبلومون اون بوشيت اللي تقدروا تجمعوا فيها، يعني ما يمكنش تحتفظوا بالكرتونه دائما، ديروا فيها بحال هكا لاباري ديالكم وديروا جميع لي زاكسيسوار معاها. ديروا بوشيت خاصه بليبيلاسيون هكا ملي كتكونوا مسافرين كديروها كتسد هكا بالسنسله وكتخشيوها في الصاك ديالكم، يعني ما كتاخذش البلاصه و يعني وبانت ليا صحيحه. هنايا مكتوبه فيها فيليبس باش تبان لكم. وكما كتشوفوا انا درت فيها لاباري. غادي نوريكم لي زاكسيسوار اللي كيجيو معاها. دونك اول اكسسوار اللي عجبني بزاف هو هاد لابغوس هادي بور لو كور، ماشي ديال الوجه البنات، فيها هاد لي بيكو هادو هاد اللي كيكونوا في الفرشه هكا رطبين وهذا الكوفير ديالهم باش كتساليو منها كتجمعوا فيه. هذا كتستعملوه لو كور ديالكم بور لو دريناج. الناس اللي عندهم المشاكل ديال لا سيلوليت ديال البو دورانج، المهم ما غاديش يعوض الكيس بطبيعه الحال، ولكن مره مزيان انكم ديروا دي بغوص من هذا النوع هذا. حتى هي كما كتشوفوا كتيكليبسا بطريقه جد سهله. غادي نحيد ليها هذا الراس وكتدور بهذه الطريقه هذه. كاينه السرعه الاولى والسرعه الثانيه، وبطبيعه الحال في الكور ديالكم غادي ندوزوها بهذه الطريقه هذه. كما شفتوا كدير واحد الصوت ولكن ماشي يعني ما كيصدعش، ماشي مزعج. كذلك كاين هاد لاكسيسوار هاد الغازوار هذه اللي تقدروا تستعملوها باغ اكزومبل لحجبانكم اولا تحت الابط، وحتى هي بنفس الطريقه كتيكليبسا دغيا وكدير هذا الصوت هذا وكتبقاو طونديو بها، دايره بحال الطوندوز هذه. وهنايا كما كتشوفوا كاينين دي زاكسيسوار في مختلف الاحجام، نوريهم لكم 3 يبانش وواحد هكا. غادي نوريكم واحد كيفاش تيلصق. كتشدوا مثلا هذا الراس هذا، يعني الا كانت عندكم البلاصه صغيره اللي غادي اللي بغيتو مثلا تيبيليوها، وكيلصق من الفوق، يعني كتلصقوا الراس اللي بغيتو. وهنايا غادي تشوفوني لصقت راس صغير، يعني شي بلاصه الا كان عندكم فيها بغيتو تحيدوا واحد لابارتي صغيره ديال لي بوال كتلصقوه هنايا، وكما العاده كتكليكيو على اون والضو كيشعل وغتمشي لكم غير ديك البلاصه اللي بغيتو يعني ديريكتومون تحيدوها. كذلك كاينه هاد لاكسيسوار الصغير، يمكن هذا باش كنحيدوا لي بوال، داير بحال اون بوتيت بغوس في البيض هكا، عرفتش كيبان لكم. صافي هادو هما الاكسسوار اللي كانوا مع هاد لا ماشين هادي. كنتو بزاف اللي كنتو سولتوني عليها، وان شاء الله مازال غادي نتيستي فيها ونهضر لكم عليها في فيديوهات لاحقه. الا كيعجبوكم بحال هاد النوع ديال لي فيديو اللي فيهم لي ديمونستراسيون ديال لي زاباراي اولا دوطخ برودوي، خليوها ليا في التعاليق. كنتمنى نكون فدتكم، وكنتمنى فعلا انكم تجربوها، لان الصراحه من اول تجربه انا عجبتني وان شاء الله غادي نادوبتيها. دونك فوالا البنات سايتي تو بالنسبه لهاد لا ماشين، هاد الاله ديال نزع الشعر من عند فيليبس. كما قلت لكم لا عندكم تساؤلات اخرى خليوها لي في التعليق، ان شاء الله نجاوبكم بكل فرح. ولا كنتي باقا لحد الان مستمتعه بالفيديو ديالي وكيعجبوك هذا النوع ديال لي فيديوهات وبغيتي تزيدي تشجعيني، دابا ديري لايك وبارطاجي لا فيديو مع الاصدقاء ديالك. بطبيعه الحال ما غاديش نسد الفيديو هنايا لانني بديت معكم الوصفه ديال العشاء اللي درت ديال الدجاج، وان شاء الله غادي نخرج ولا تقدي شي حاجه غادي نوريها لكم، فبقاو معايا وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. توتالور هنايا بعد ما ترقد ليا مزيان، سمحوا لي الشمس ما كتخلينيش نصور البنات. صافي غادي نحيد له هاد الفيلم اليمونطير. غادي نستعمل ورق الزبده، عاد غادي ندير بابي الومنيوم. انا بزاف ديال الاخوات نصحوني في التعليق مابقاش نستعمل الورق الالومنيوم ديريكتومون، غير هو راه كيساعد بزاف باش تنتشر الحراره يعني في جميع الاطراف ديال الاناء. صافي وغادي نحاول انني فوالا صافي غادي ندخلو الفران يطيب على خاطرو
من بعد نرجع نعاود نوريكم النتيجه. دونك منين الدجاج غادي يبدا تقلبوه تلقاوه طاب، ديك الساعه كتعريو عليه باش يخليه يتحمر من الفوق، ولكن حتى يطيب الدجاج مزيان. بنات المهم كما قلت لكم خرجت يلاه دخلت دابا راها 5:30 يمكن. المهم مشيت غير الاكسيون وبزت لا بولونجري جبت الخبز. نوريكم شنو خديت البابي. دابا وليت كنرجع دائما كما كيسالي ليا كنشري من الاكسيون الا مشيت هكا ليدل وكنت واحده كناخذو. وخديت انا من حاجه لحقاش شريت اللحم وتقاضاو ليا لي ساشي. كناخذ هاد لي زيب كناخذ غون فورما وفورما صغيره. خديت جوج كبارين وجوج صغار، الكاليتي ديالهم زوينه صراحه. وخديت غادي تقولوا لي نوال توي غورموند مي هادشي راه انا غير عرفتني غادي الاكسيون قال لي عندك كي تنساي الشوكولا. خديت هاد لي فينغر هادو دايرين 49 سنتيم. هادو خديت منها جوج. و لي كيت كات كما العاده تما عندهم رخاصين. و لي ميلكا هادو ديال نوازيت جبت جوج. هادي اول مره غادي نتيستيها 99 سنتيم فلوريز سي ان جينواز وفيها الداخل فيها لا كريم. المهم غاد لا غورمونديز لي كونري دو لا كوشونري. المهم قلت لكم خديت الباغيت. نورمالمون خصني نمشي نجيبو شويه بكري مي مشيت دابا لقيتو داير هكا. ما المهم كيكون سخون كيكون حسن حيت انا كنكونجليه ملي كيبقى ليا. وخديت هاد البرودوي البنات اللي كنت فايته وريت لكم. هذا عجيب تقاضات ليا يلاه تقاضات ليا وحده البارح. الصراحه غادي نبقى نشريه دائما. خطير هاد الفيديو خطير. هاد البرودوي البنات كيخلي لا غازينيير كتلمع حتى كتغسلوها وكلشي. كدوزو عليها بواحد الشيفونه هكا ميكروفيبر كديروه كتخليه 5 دقائق كتمسحو كتبري لا غازينيير. الصراحه هاد البرودوي هذا غير هو 2 €. كنتمنى نلقى شي برودوي بحالو في مكازا واحد اخر اولا هما الناس ينقصوا ليه الثمن. كيجيني غالي شويه. خديت هواي هذه شحال ما شربناها. المهم ما كاينش لا ديكوراسيون ما عجبني والو. كلشي عندي اغلبيه كاين داكشي ديال نويل ولا ديكو اندستريال. جابو دوك لي باني واحد الرونجمون كديروا فيه الرونج ا كوفير وداك اللي كنديروا فيه الغولو ديال السوبالا حتى هو ستيل ديال الاوزين وداكشي في الكحل ما عجبونيش. المهم المسكه ديال امير كما العاده. ولقيت هاد لو بوتي كوفري ديال اكس. هذا ما غاديش نوريه ليه غادي نخزنو حتى نعطيه ليه مع لي كادو ديال لانيفرسير. بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على اكس هذا خديته ب 5 € وكالك. وكان واحد الكوفري واحد اخر فيه غير ديودورون وجيل دوش. هذا فيه البارفان ولو جيل دوش. المهم سي با شير 5 €. وراجلي كتعجبو اكس كيشريها دائما صافي. وخديت واحد لي دو فويتي ديال نوازيت من لا بولونجري. اللي بغيت نقول لكم البنات الدجاج خليته كيطيب ودرت المينوتري في لو فور. هادشي فاش زوين الفور ملي كيكون كيتريقل. ودرت فيه 30 دقيقه لحقاش عارفه مع غطيته ما غاديش يطيب ليا في داك الوقت. رجعت دابا انا غنوريكم كيفاش داير. غادي نحيدو داك الفوقاني باش يتحمر شويه. هانتوما البنات شوفوا معايا الدجاج راه فريمون طاب. والبطاطا غادي نخليه شي شويه كوميم حيت هذيك المرقه خصني تزيد تنشف. دابا غادي نشعل عليه نحيد هذا البابي الو وصافي. المهم البنات خرجته لان ما كانش كيبان ليا مزيان. الدجاج باقي ما محمرش مي فيو كو بايقه لاصوص غادي نديرها فوق بطاطا باش تزيد طيب ليا مزيان. وغادي نعاود نرجعو للفران حتى يزيد يطيب وينشف من المريق. وهنايا البنات قديت الطبيله ديال الكوتي فاش كيدخل راجلي ضروري. الكوتي هو في الاول ما كانش عنده هذه الوجبه ضروريه ولكن انا اللي عودت عليها. حنا في المغرب ضروري كنديروا الكوتي ولا كاسكروت ومن بعد وحلت فيه. يعني كيدخل من الخدمه كيقول لك عطيني الشوكولات بالحليب ولا اتاي ولا شي حاجه. المهم شفتوني خرجت قلت لكم شريت هاد لي فويتي بالنوازيت. وهاد الحرشه كنت درتها والبارح ولكن خرجت وفاضت لي فيها الخميره. المهم جات هي رطبه وكلشي. دابا نعاود نديرها لكم. وفاضت لي بزاف لانني خليتها فات وقتها في الخميره. حرشه بالكوك والسميده على فكره.
وصافي هو درت ليه الشوكولا اولي. وانا ما خديتش القهوه لان كنخاف يبقى يطير ليا النعاس من عينيا بالليل. درت غير ديك الكافي فينوا مع شويه ديال الحليب. صافي هنا كاين السكر. وصافي شعلت الشميعه هكا بوغ لومبيونس لانكم عارفين دابا الجو ديال الشتا وهاد لي فيت نويل كتلقاو الضو بارتو اي تو سي تري كوكونينغ. شعلت الشميعه هكا باش تعطي لومبيونس وشويه ديال الريحه زوينه لانني اصلا خصني نساليها. وصافي يعني هذا هو المومون اللي كنتجمعوا فيه فاش كيدخل راجلي من الخدمه كيعاود ليا المواقف اللي وقعوا في الخدمه ديالو شنو كاين هذا دار هذا ما دار. صافي ومن بعد عاد كنجلس شويه قدام التلفازه انا وياه. ومن بعد العشاء المهم العشاء ديالي راه قرب يطيب. غادي نوريه لكم ان شاء الله ديال الدجاج. وهذا ما كان. اي فوالا النتيجه البنات من بعد ما ديك المرقه كتنشف وبطاطا كتزيد طيب والدجاج تحمر مزيان بالصحه والراحه. كنتمنى انكم تجربوه. هاد الشرموله كتجيب فيها البنه بحال ديال الحوت ولكن راه الدجاج وكتجي ناشفه وزوينه. والاغلبيه الوليدات الصغار كتعجبهم البطاطا وحنا كذلك الكبار كتعجبنا البطاطا بزاف. وصافي المهم بارطاجيت معكم لو غوتي. امير دخل كلينا راه باقي تيكمل القهوه ديالو الشوكولا ديالو. وكما قلت لكم دابا غنجلسوا شويه قدام التلفازه وصافي نكملوا لا سواري ديالنا. غادي نسد معكم هذا الفلوق هنايا. كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم تشجعوني كما العاده ودعموني بلي لايك ديالكم. كنشكركم بزاف وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.